بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. حقيقة لما وجهت لي دعوة أني أتحدث في هذا اللقاء وأنا بعيد في صلالة عن الأستاذ أحمد الفلاحي، لم أتردد أبدا أني أتحدث عن هذه الشخصية الرائعة. شخصية الأستاذ أحمد الفلاحي شخصية آسرة، وهو يتمتع بذكاء عالي جدا، ذكاء اجتماعي يستطيع أن يتغلغل في النفس البشرية. من أول لقاء يأسرك بثقافته الآسرة وثقافته الواسعة، ويستطيع أن يدخل معك في أي موضوع، ولهذا أنا أعتبره من الشخصيات الجاذبة في لكل شخصية يتعرف عليها. فلا نستغرب أنه له علاقات كبيرة داخل عمان وخارج عمان، وهو بالفعل شخصية من الشخصيات التي تدخل النفس البشرية. أول تعارف لي كان في القاهرة، وكنت في آخر سنة في جامعة عين شمس سنة 1989. فكان الأستاذ أحمد الفلاحي عين نائب الملحق الثقافي في القاهرة، وأذكر قابلته لأول مرة في الملحقية الثقافية. ما كان بيننا تعارف، لأنه كنت أنا طالب وهو رجل مثقف، ورجل له شأن كبير في المجال الثقافي. لكن أنا لم أنسى هذه الشخصية من أول نظرة نظرتها إلى الأستاذ أحمد الفلاحي. في 2008 كان الاتصال الأول بالأستاذ أحمد الفلاحي. أذكر تواصل معي أحد الباحثين وقال لي الأستاذ أحمد الفلاحي يبحث عنك. فقلت هذا شرف كبير أن الأستاذ أحمد الفلاحي يبحث عني، وقال لي يريد نسخة من كتابك. بالفعل أرسلت له كتابي عمان بين التجزئة والوحدة، وبعد كم من يوم أتاني اتصال منه، وأنا يعلم الله فرحت كثيرا بهذا الاتصال، وهو الاتصال الأول بعد 19 سنة من اللقاء الأول في القاهرة. وجلس بطبيعة الأستاذ أحمد الفلاحي يمتدح كثيرا الكتاب ويمتدح الأسلوب، وشكرته كثيرا وأعطاني دفع حقيقة للأمام. وأنا ممتن له كثيرا في تحفيزه المستمر لي ولجميع الباحثين. حقا الأستاذ أحمد الفلاحي من الشخصيات المحفزة التي احنا نحتاجها في هذا المجتمع الطيب. في 2009 كان اللقاء الأول بالأستاذ أحمد الفلاحي في مسقط، كان معرض الكتاب. وبطبع معرض الكتاب يعتبر تظاهرة ثقافية لكل العمانيين. وكان اللقاء الأول ما بيني وبينه في مسقط بعد هذا العمر، بعد انقطاع 19 سنة. وكان لقاء جميل جدا، وكنا مع مجموعة من الباحثين. والأستاذ أحمد بطبيعته بسجيته شخصية حبوبة ويتقرب إليك، وكأنه لا يوجد أحد في الدنيا إلا أنت، وهذا من سمة هذا الشخصية الرائعة. فالأستاذ أحمد حقيقة من الشخصيات التي تتبنى الباحثين وتحفز كل باحث مقبل على على مجال ثقافي، سواء مجال في مجال التاريخ أو في مجال الشعر أو أي مجالات ثقافية أخرى. فطبيعته يحتفي بهذه الشخصية ويعطيها مقام فوق مقامها ليحفزها أكثر وأكثر، وهذا سمة مميزة في هذه الشخصية الرائعة. في 2009 تكررت ما شاء الله اللقاءات مع الأستاذ أحمد الفلاحي، خاصة في أثناء كتابة الدكتوراه عن تطور المجتمع العماني. فكانت لقاءات كثيرة حقيقة معه، فأبهرني بسعة ثقافته عن المجتمع العماني. وكان أسأله عن جزئيات في المجتمع فيبهرني بتحليله، وأيضا يفسر لي بعض الأمور الغامضة خاصة ما يخص المجتمع. فأذكر كنت أذهب وأعتكف في الجامعة، وأخرج من الجامعة أروح إلى بيت الأستاذ أحمد الفلاحي وأناقشه
في بعض هذه الجزئيات، ويعني يستفيض حقيقة في كثير من القضايا. وأكثر استفاضات يعني لما نكون لوحدنا في مكتبه في وزارة التربية والتعليم، حيث يعني نجلس بالساعات الطوال من الساعة 10 إلى الساعة 2، وكلها يعني تحليلات دقيقة عن بعض الجزئيات التي تتحدث عن المجتمع العماني. وهذا دليل على سعة أفق هذا الرجل وثقافته الواسعة وثقافته المتعددة في كل الجوانب الحياة. شخصية الأستاذ أحمد الفلاحي بعد هذه اللقاءات المتكررة تظهر لك المكنونات الشخصية وعمق وفكر هذا الرجل. أبهرني حقيقة من خلال اللقاءات المتكررة. رجل ما شاء الله لديه باع طويل في التاريخ العماني وضليع في الجانب الثقافي ومتعدد ما شاء الله المواهب. ما في موضوع أدخل معه وأناقش فيه إلا ويعطيني رأي ويتوسع، وذاكرته ما شاء الله دقيقة جدا. يعني أنا أحيانا أناقش معه جزئيات أتفاجأ يجيب لي تفاصيل التفاصيل عن هذه الجزئية وبالدليل، وهذا دليل على عمق هذه الشخصية. فشخصية الأستاذ أحمد الفلاحي شخصية جدا رائعة وشخصية يعني لا تمل. تجلس معه في مجلسه بالساعات الطوال كأنها دقائق. فيوم من الأيام زرته في البيت وطلبت أنني أشاهد مكتبته الخاصة، فصعدنا إلى السطح وانبهرت حقيقة. وجدت لديه من المجلات القديمة والكتب القديمة يعني بطريقة يعني واضحة في المكتبة. تمنيت أن هناك فريق من الشباب يتولون يعني ترتيب وتصنيف هذه المكتبة الضخمة، لأنه بالفعل هو لا يستطيع يعني أن يرتب المكتبة، لكن عن طريق الشباب المختصين يستطيعون يرتبون له المكتبة، وكذلك أيضا يصنفونها تصنيف ديوي. وهذا التصنيف لا شك أنه بيفيده كثير، خاصة إذا أراد أن يعرف أي كتاب موجود عنده في المكتبة. أتمنى في آخر هذه الكلمة أوجه كلمة لأستاذي الأستاذ أحمد الفلاحي، أنه آن الأوان أن تكتب ذكراتك. آن الأوان أنه هذا العلم والبحر المتلاطم من العلوم التي يعني ما شاء الله موجودة عندك أنها تطلع في كتب. أنا أشوف من الأشياء المهمة جدا أنك أنت تستعين بمتخصصين يساعدوك في إخراج هذه العلوم وهذه الكنوز التي يعني يفترض أنه الأجيال القادمة أنها تستفيد من هذا الإرث وهذا العلم العظيم. حرام أنا أشوف أنه هذا العلم أن يكون يعني لا زال تحت هذه العمامة البيضاء الجميلة محتفظ بها، وهذه الابتسامة المشرقة التي أنت تنور بها يعني لنا في المجالس. يعني ما يكفي يا أستاذ أحمد. أنا أتمنى أنه نشوف لك إنتاجات كثيرة في شتى العلوم. والآن أنت ولله الحمد سوف تصدر عن كتاب عن الشعراء في عمان بل في العالم الإسلامي، وننتظره بإذن الله تعالى. لكن أنا أقول أنه لابد أن يكون هناك كتاب عن حياتك وتجربتك في الحياة. وشكرا للأستاذ أحمد، وشكرا لجميع القائمين على هذا اللقاء. شكرا لكم.